بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا بالتعليق على كتاب الروض المربع، وكنا وصلنا إلى الشرط التاسع من شروط الصلاة وشرط النية. تفضل الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومنها أي من شروط الصلاة النية، وبها تمت الشروط، وهي لغة القصد، وهو عزم القلب على الشيء، وشرعا العزم على فعل العبادة تقربا إلى الله تعالى، ومحلها القلب، والتلفظ بها ليس بشرط، إذ الغرض جعل العبادة لله تعالى، وإن سبق لسانه إلى غير ما نواه لم يضر. نعم. المصنف رحمه الله ختم الشروط بالكلام على شرط النية، والمذهب على المعتمد أن النية شرط، وهناك قول فيه بأنها ركن، وابن مفلح في المبدع يقول وهي بالشروط أشبه، يعني أنها أقرب أن تكون شرطا وليست ركنا. وأما أدلة اعتبار هذا الشرط فمن الكتاب والسنة والإجماع. قال الله جل وعلا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. والحديث المعروف عن النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. والإجماع منقول على ذلك. قال الموفق بن قدامة أنه لا يعلم خلافا بين الأمة في وجوب النية للصلاة. ومن المعقول أن الصلاة قربة محضة فاشترطت لها النية كسائر القرب. قال المصنف رحمه الله: ومنها أي من شروط الصلاة النية. قال: وبها تمت الشروط. ويقولون النية شرط على كل حال، فهي لا تسقط، بمعنى أنها لا تسقط بالسهو ولا بالجهل ولا بغيره من الأسباب. قال: وهي لغة القصد، وهو عزم القلب على الشيء، وشرعا العزم على فعل العبادة تقربا إلى الله تعالى. والنية يقولون لها إطلاقان: إطلاق يعتني به أرباب السلوك، وإطلاق يعتني به الفقهاء. فأرباب السلوك يتكلمون عن النية باعتبارها مما يتقرب به إلى الله، وينبغي أن تكون خالصة لله جل وعلا، وهذا حديث يطول في بابه. وأما الفقهاء فهم يقولون النية لها غرضان أساسيان: الأول تمييز العبادات عن العادات، والثاني تمييز رتب العبادات بعضها، أو تمييز رتب العبادات بعضها عن بعض. فالمصنف هنا قال: العزم على فعل العبادة تقربا إلى الله تعالى. ثم قال: ومحلها القلب، والتلفظ بها ليس بشرط، إذ الغرض جعل العبادة لله تعالى. يتكلم المصنف هنا عن مسألة التلفظ بالنية، والمذهب على أن التلفظ بها مستحب وليس بشرط، ولذلك قال: والتلفظ بها ليس بشرط، يعني هو على سبيل الاستحباب. وكما تعلمون أن ابن تيمية، وهو قول في المذهب نصره الحجاوي في الإقناع، يرى أنه لا يستحب أيضا التلفظ بها، بل الإمام ابن تيمية شيخ الإسلام رحمه الله يوصل ذلك إلى مرتبة البدعة. قال المصنف: طبعا التلفظ بالنية إنما ورد في موضعين في العبادات. الموضع الأول في الحج والعمرة، فيتلفظ الإنسان لبيك عمرة أو لبيك حجا. والموضع الثاني أحسنت في الأضحية وعند الذبح ونحوها، فيتلفظ الإنسان بذلك. يقول: وإن سبق لسانه إلى غير ما نواه لم يضر. هذا تفريع على ماذا؟ على ما قرره قبل قليل من استحباب التلفظ. يقول: لو أن إنسانا نوى شيئا وسبق لسانه إلى غير ما نواه، يعني في نيته شيء واللسان سبق إلى غير ذلك، ينوي أن يصلي
الظهر، فلما تلفظ قال العصر، من العمل عليه؟ على النية، وإن سبق لسانه إلى غير ما نواه لم يضر. نعم تفضل. بسم الله عليكم. فيجب أن ينوي عين صلاة معينة فرضا كانت كالظهر والعصر أو نفلا كالوتر والسنة الراتبة لحديث إنما الأعمال بالنيات. ولا يشترط في الفرض أن ينويه فرضا فتكفي نية الظهر ونحوه، ولا في الأداء ولا في القضاء نيتهما، لأن التعيين يغني عن ذلك. ويصح قضاء بنية أداء وعكسه إذا بان خلاف ظنه. ولا يشترط في النفل والإعادة أي الصلاة المعادة نيتهن، فلا يعتبر أن ينوي الصبي الظهر نفلا ولا أن ينوي الظهر من أعادها معادة، كما لا تعتبر نية الفرض وأولى. ولا تعتبر إضافة الفعل إلى الله تعالى فيها ولا في باقي العبادات، ولا عدد الركعات. ومن عليه ظهران عين السابقة لأجل الترتيب، ولا يمنع صحتها قصد تعليمها ونحوه. نعم. ذكر هنا ما المعتبر في النية، ما الذي يشترط فيها وما الذي لا يشترط. قال فيجب أن ينوي عين صلاة معينة، يعني هذا معتبر ومشترط، أن ينوي عين صلاة معينة فرضا كانت كالظهر والعصر أو نفلا مقيدا كالوتر والسنة الراتبة. قال لحديث إنما الأعمال بالنيات. وكأنه يريد أن يقول هنا المذهب المعتبر أنه لا بد أن ينوي عين صلاة معينة، فإذا جاء يصلي الظهر ينوي أنها الظهر والعصر وهكذا. القول الثاني في المذهب الذي ينصره بعض الفقهاء أنه يكفي نية فرض الوقت، أن ينوي الإنسان بصلاته فرض الوقت، وهذا ليس هو المذهب ولكنه قول في المذهب نصره شيخ الإسلام ابن تيمية وغيره. ثم قال طبعا لما قال أو نفلا كالوتر والسنة الراتبة قلنا قصده بالنفل هنا النفل المقيد، أما النفل المطلق فلا يشترط فيه هذا لأنه أصلا بطبيعته ليس معينا. قال ولا يشترط في الفرض أن ينويه فرضا. الآن سيتكلم عن أمور لا تشترط في النية. هو ذكر أنه يشترط أن ينوي عين صلاة معينة. طيب ما الذي لا يشترط؟ قال أولا لا يشترط في الفرض أن ينويه فرضا، يعني لا يلزمه أن يقول نويت أن أصلي الظهر فرضا، عبارة فرضا هذه. قال فتكفي نية الظهر، يعني نية التعيين اللي قبل قليل كافية. قال ولا في الأداء، هذا الثاني، ولا في القضاء، يعني ولا يشترط في الأداء أن يقول نويت أن أصلي الظهر أداء، ولا إذا جاء يقضي بعد خروج الوقت نويت أن أصلي الظهر قضاء. لماذا؟ قال لأن التعيين يغني عن ذلك. طبعا هناك قول لما ذكر المصنف هذا، هناك قول في المذهب أنه يشترط نية الأداء ونية القضاء ونية الفرض وغيرها من هذه الاشتراطات، ومذهب الشافعية وغيره. قال ويصح قضاء بنية أداء وعكسه إذا بان خلاف ظنه. ويصح قضاء بنية أداء وعكسه إذا بان خلاف ظنه. يقول مثل صلى الظهر قضاء ظانا أن وقت العصر قد دخل، قام من النوم وظن أن وقت العصر دخل فصلى الظهر على أن نيته أن تكون قضاء، فتبين أن الوقت لا يزال فتصح. وعكسه يريد أن يؤديها فتبين الوقت قد خرج، لما استيقظ مثلا الساعة 4 نوى بنيته أن يصلي الظهر أداء وصلىها على أنها أداء، ولما انتهى تبين أن الوقت قد خرج وأنها قضاء فيصح. هذا معنى هذه العبارة ويصح قضاء بنية أداء وعكسه إذا بان خلاف ظنه. قالوا لا بد من هذا القيد، أن يكون هذا قد تبين به أن هذا خلاف ظنه الذي ظنه، وقاسوه على صيام المأسور الأسير. قالوا لو كان شخصا أسيرا ولا يعرف الزمان فصام، تحرى وصام، فإما أن يقع صيامه أداء أو قضاء، فإن وقع وافق شهر رمضان صح، وإن وافق ما بعد رمضان صح قضاء، وإن وافق ما قبل رمضان لم يقع. نعم نفلا، نعم نفلا لا بأس. ولا يشترط في النفل والإعادة أي الصلاة المعادة نيتهن،
يعني لا يشترط إذا صلى النفل أو صلى صلاة معادة أن ينوي النفل نفلا أو الإعادة إعادة. ومعنى هذا أن ينوي بالعبارة هذه، يقول صليت. طبعا اللي أدرك بعض كبار السن كان بعضهم وأنا سمعتهم إذا كبر يقول نويت أن أصلي لله فريضة الظهر 4 ركعات أداء، يذكر هذه الأشياء. فهذا المصنف يتكلم عن جمل من هذه الأمور. يقول ولا يشترط في النفل والإعادة أي الصلاة المعادة نيتهن، فلا يشترط إذا صلى الوتر أن يقول ذلك ولا إذا أعاد. قال فلا يعتبر أن ينوي الصبي الظهر نفلا. طبعا نحن مثلنا بالوتر والمصنف مثل بصلاة الصبي الفرض، لأن الفرض في حق الصبي نافلة. ولا أن ينوي الظهر من أعادها معادة، فمن وقع له خلل في الأولى، معروف طبعا معنى الأداء والإعادة والقضاء هذا على كلام أهل الأصول، فهم يقولون الأداء هو إيقاع العبادة في وقتها أولا، والإعادة إيقاعها في وقتها ثانيا لخلل في الأولى، والقضاء إيقاع العبادة بعد خروج وقتها. أما لو كان المراد مطلق القضاء فهذا فيه تسهيل، يعني ليس المراد التقيد بألفاظ أهل الأصول، فهذا أمره أيسر من هذا. ويستدلون على ذلك بأن الإطلاق الشرعي أعم، لأن الله عز وجل يقول في القرآن فإذا قضيتم مناسككم، ليس معناها قضيتم مناسككم يعني بعد خروج وقتها، معناها أديتموه. فالإطلاق الشرعي يعم هذا، يعم الأداء والقضاء. قال كما لا تعتبر نية الفرض وأولى. يقول نحن لا نعتبر نية النفل والإعادة كما أننا لا نعتبر نية الفرض. قبل قليل قلنا لا يشترط أن ينوي الفرض. قال وأولى، فإذا كنا لا نعتبر نية الفرض فمن باب أولى أن نعتبر نية النافلة. قال ولا تعتبر إضافة الفعل إلى الله تعالى فيها ولا في باقي العبادات. هذا الأمر الرابع مما لا يعتبر. ذكرنا الأمر الأول الفرض، والثاني الأداء والقضاء، والرابع والثالث النفل والإعادة، والرابع إضافة الفعل إلى الله تعالى. وهذا مما اختلف فيه الشراح، فبعضهم فهم أن المقصود هنا لا تعتبر نية أو إضافة الفعل إلى الله، يعني لا يشترط أن ينوي الإخلاص في العبادة، وليس هذا هو مقصود المصنف، وإنما المقصود لا يشترط أن يقول نويت لله أن أصلي كذا، وليس المقصود نفي اشتراط الإخلاص. ثم قال ولا عدد الركعات، وهذا الخامس، لا يشترط أن ينوي عدد الركعات، فلا يلزم إذا صلى الظهر يقول نويت أن أصلي الظهر 4 ركعات، أن أصلي المغرب 3 ركعات، لا، هذا يستغنى عنه بالنية السابقة اللي اشترطها، وهي أن ينوي عين صلاة معينة. ثم قال ومن عليه ظهران عين السابقة لأجل الترتيب. يعني لو كان إنسان عنده فائتة فهو لا بد حتى يميز الحاضرة من الفائتة من التعيين هنا، وإذا قال السابقة وقعت عن ظهر أمس ونحوه. ثم قال ولا يمنع صحتها قصد تعليمها ونحوه. يعني لو أن أستاذا يعلم الطلاب صفة الصلاة، أو رجلا في بيته يعلم أبنائه صفة الصلاة، فهو يعلمهم صفة الصلاة ونوى بهذه يعني مثلا نفلا مطلقا، فهذا ليس بمؤثر. ولا يمنع صحتها قصد تعليمها، فيكون جمع في نيته هنا بين التعليم وبين العبادة لله جل وعلا. ونحوه مثل ماذا؟ يقول ولا يمنع صحتها قصد تعليمها ونحوه. نحو التعليم مثل ماذا؟ يقولون كما لو قصد الخلاص من غريب، واحد يجي طالبه بدين فدخل في صلاة على أساس يخلص من هذا الغريب، نعم، فهذا من هذا الباب. وقالوا لو كان إنسان به نعاس شديد فقام يصلي لأجل العبادة وذهاب النعاس، وهذه من التشريك في النية وهو باب طويل. نعم تفضل. وينوي مع التحريمة لتكون النية مقارنة بالعبادة، فله تقديمها أي النية عليها، أي على تكبيرة الإحرام،
بزمن يسير عرفا إن وجدت النية في الوقت أي وقت المؤدات والراتبة ما لم يفسخها، فإن قطعها في أثناء الصلاة أو تردد في فسخها بطلت، لأن استدامة النية شرط، ومع الفسخ والتردد لا يكون مستديما. وكذا لو علقه على شرط لا إن عزم على فعل مقبول قبل فعله. طيب، قال وينوي مع التحريمة، يريد أن يبين وقت النية. قال وينوي مع التحريمة، يعني مع تكبيرة الإحرام تكون النية مقارنة، لتكون النية مقارنة للعبادة. قال وله تقديمها، يعني له أن يقدم النية على تكبيرة الإحرام بقيود. القيد الأول ذكره بقوله بزمن يسير عرفا، أن يكون الزمن يسير، وما ضابط هذا؟ العرف، وهذا يمر بنا كثير في المذهب، دائما اليسير يحيلون فيه إلى العرف. والخلوة قيده، يعني قيد، وهذا ذكرت لكم سابقا أن أحيانا يقيدون العرف، فهذا من القيود التي تقيد العرف، بأنه ما لا تفوت معه الموالاة في الوضوء. يقول نحيل على الوضوء، فما لا تفوت معه الموالاة في الوضوء نعتبره يسيرا، زمنا يسيرا. ودليل جواز التقديم عليها أن الصلاة عبادة، فيجوز تقديم النية عليها كالصوم. يقولون نقيس الصلاة على الصيام، والصيام تبيت له النية من الليل ولا يضره هذا، فالصلاة مثله، ولكن هذا مقيد بأن يكون الزمن يسيرا. القيد الثاني ما عبر عنه المصنف بقوله إن وجدت النية في الوقت، إن وجدت النية في الوقت أي وقت المؤداة والراتبة. قالوا فلو وجدت النية قبل الوقت فلا تصح. مثل ماذا؟ قالوا كمن نوى أن يصلي الظهر قبل الأذان ب5 دقائق، ولما أذن للصلاة كبر، نيته وقعت قبل إيش؟ قبل دخول الوقت، يعني قبل دخول الوقت ب3 دقائق ب4 دقائق نوى، ولما أذن المؤذن كبر، فالنية هنا لم تكن في الوقت. هذا القيد الثاني. القيد الثالث ما ذكره المصنف بقوله ما لم يفسخها، يعني لا يحصل منه فسخ للنية. فلو أنه نوى وكبر ثم قال لو أنه نوى أن يصلي وقبل أن يكبر قال سأجعل الصلاة بعد نصف ساعة أو سأؤخر الصلاة بعد ربع ساعة، فهذا فسخ للنية. هنا قيد الرابع ذكره بعضهم ولم يذكره هنا، وهو قالوا ألا يرتد بعدها، ألا تحصل منه ردة والعياذ بالله. طيب، ما هي المبطلات؟ ما هي مبطلات النية؟ قال فإن قطعها في أثناء الصلاة، هذا المبطل الأول، أن يقطعها في أثناء الصلاة، معناها يعني أنه وهو يصلي نوى أن يخرج من الصلاة، فهنا قطع نيته، لأن قطعه لها إبطال، والحديث إنما الأعمال بالنيات، وقد أبطل هذا العمل بقطعه للنية. الثاني التردد في فسخها، أن يتردد في فسخها. قالوا لأن النية لا بد لها من الجزم، والتردد يبطلها، التردد ينافي الجزم. مثل ماذا؟ قالوا مثل لو كان إنسان كبر ونوى أن يصلي ثم سمع الباب يطرق، فهو في الصلاة متردد، أكمل ولا ما أكمل؟ في المذهب بطلت صلاته. لماذا؟ لأنه تردد فيها. وكذا لو علقه على شرط، هذا المبطل الثالث، لو علق إيش؟ أيوة، القطع على شرط. أيوة، قال إيش؟ أيوة، لا، قال إن جاء أحد وطرق الباب خرجت من الصلاة. أيوة، فهذا هو. لو قال سأصلي ومن طرق علي الباب خرجت من الصلاة، فهنا تعليق على شرط، فهذا مبطل للنية. قال لا إن عزم على فعل محظور قبل فعله. ما معنى هذه العبارة؟ لا إن عزم على فعل محظور قبل فعله. لا، شيء متعلق بالنية. يقولون مثل لو نوى أن يأكل في الصلاة أو يتكلم فيها، ثم صلى ولم يتكلم ولم يأكل، واضح؟ فتصح هنا.
وإذا شك فيها أي في النية أو التحريمة استأنفها، وإن ذكر قبل وضعها فإن لم يكن أتى بشيء من أعمال الصلاة بنى، وإن عمل مع الشك عملا استأنف، وبعد الفراغ لا أثر للشك. نعم. قال وإذا شك فيها يعني في النية، شك هل نوى أم لم ينوي، شك هل نوى الظهر أم العصر، قال أو التحريمة. هذا استطراد لأن الكلام في النية، لكن ذكرها استطرادا، يعني شك هل كبر للإحرام أم لم يكبر، استأنفها، والاستئناف معناه الابتداء، يعني ابتدأ. وإن ذكر قبل قطعها، وإن ذكر ماذا؟ إن ذكر تكبيرة الإحرام قبل قطعها، ذكر النية، وإن ذكر النية قبل قطعها فإن لم يكن أتى بشيء من أعمال الصلاة بنى، وإن عمل مع الشك عملا استأنف. هذه أيضا من العبارات التي تحتاج إلى إيضاح. يقول وإن ذكر قبل قطعها فإن لم يكن أتى بشيء من أعمال الصلاة بنى، وإن عمل مع الشك عملا استأنف. قالوا مثل إنسان يصلي ثم لما وصل للسجود شك هل النية موجودة، هل نوى من بداية الصلاة ولا لا، ولكنه في هذه الأثناء تأكد أن النية حاصلة، فماذا يفعل؟ بنى، يعني إيش؟ يكمل. أحسنت. وإن عمل مع الشك عملا استأنف، لما سجد كان شاكا ثم قام وهو شاك، ثم قرأ الفاتحة وهو شاك، هنا عمل عملا مع الشك، ما الحكم؟ يستأنف. واضح معنى العبارة هذه؟ نعيدها. يقول وإن ذكر قبل قطعها، يعني قبل أن يقطع النية تذكر، فإن كان حصل منه فإن لم يحصل منه شيء من أعمال الصلاة، يعني لم يقارن الشك عملا من أعمال الصلاة، وإنما حصل الشك في موضع وتحقق بعده هل النية موجودة فيبني على ما سبق، وإن تأكد أن النية غير موجودة فيقطع الصلاة ويبدأ من جديد. لكن لو عمل عملا مع وجود الشك فنقول الصلاة باطلة ويبدأ من جديد. قال وبعد الفراغ لا أثر للشك، يعني بعد أن ينتهي ويفرغ من صلاته فالشك هنا غير مؤثر، لأن ذكرنا سابقا أن الشك لا ينظر إليه في 3 أحوال، هذا منها. والحالة الثانية متى؟ بعد العبادة. أيوة هذا هو بعد الفراغ بعد العبادات. والثانية من كان كثير الشكوك، يعني من كان كالوسواس ونحوه الوسوسة. والثالث قالوا من كان شاكه وهما على تعبير أهل الأصول، يعني ما هو متأكد منه. واضح؟ تعرفون في مراتب الإدراك عند أهل الأصول يقين وظن وشك وإيش؟ ووهم. فاليقين شيء جازم، والظن شيء غلبة، يعني غلبة ظن، يعني أقرب إلى اليقين. والشك تردد، والوهم أقرب إلى الإلغاء، يعني إلى عدم الوجود. تفضل. وإن طلب منفرد أو مأموم فرضه نفلا في وقته المتسع جاز، لأنه إتمام في المعنى كنقض المسجد للإصلاح، لكن يكره لغير غرض صحيح مثل أن يحرم منفردا فيريد الصلاة بجماعة. ونص أحمد في من صلى ركعة من فريضة منفردا ثم حضر الإمام وأقيمت الصلاة يقطع صلاته ويدخل معهم، يتخرج منه قطع النافلة بدخول الجماعة بطريق الأولى. نعم. سيبدأ المصنف هنا في مسائل قلب النية، وهي كثيرة وسيذكرها. والمذهب في هذا يعني قوله فيها نستطيع أن نقول أنه يأخذ بالاحتياط فيها، بمعنى أن مسائل قلب النية في المذهب لا عبرة عنده بأكثرها. يعني كل إنسان مثلا يصلي مفترض خلف متنفل لا يرون هذا، وفي مسائل كثيرة سنذكرها بعد قليل. بدأ بالمسألة هنا أن يقلب المنفرد أو المأموم فرضه نفلا. قال وإن قلب منفرد أو مأموم فرضه نفلا في وقته المتسع جاز. طبعا لما قال وإن قلب منفرد أو مأموم خرج بذلك الإمام، فما الحكم لو قلب الإمام فرضه نفلا؟ تبطل. لماذا؟
أيوة، لأنهم سيصبحون هم مفترضون، يعني الذين خلفه سيكونون مفترضين فرضا وهو يصلي بهم نفلا. وعلى المذهب لا يصح أن يصلي المتنفل، أن يؤم المتنفل المفترض. قال: وإن قلب منفرد أو مأموم فرضه نفلا في وقته المتسع. لما قال فرضه قالوا في أي وقت يقلبه، سواء كان في بداية الصلاة أو بعد أن أنهى منها ركعتين أو 3 أو في آخرها. فلما قالوا فرضه يعني في أي وقت. واضح هذا؟ نفلا في وقته المتسع، هذا قيد مهم، أن يكون في وقته المتسع، يعني أن يكون لا يزال الوقت معه. جاز. قال: لأنه إكمال في المعنى كنقض المسجد للإصلاح. يعني يقول هذا العلة التي يعلل بها، يقول هذا إكمال في المعنى، يعني في القصد، قصده أن يكمل الصلاة ولمصلحتها، كمن نقض المسجد لإصلاحه. واحد وقف مسجد ثم المسجد انهدم وبناه لإصلاحه مرة أخرى فلا إشكال. قال: لكن يكره لغير غرض صحيح، مثل أن يحرم منفردا فيريد الصلاة في جماعة. هل هذا المثال على الغرض الصحيح ولا على غرض غير صحيح؟ الصحيح. هذه العبارة موهمة. يقول المصنف: لكن يكره لغير غرض صحيح، مثل هذا المثال للمسألة السابقة وليس للغرض غير الصحيح. مثل أن يحرم منفردا فيريد الصلاة في جماعة. يقولون شخص أحرم وهو منفرد، بدأ الصلاة منفردا، ثم سمع جماعة دخلوا المسجد ولم يعلموا أنه يصلي، ما دروا يصلي نافلة ولا، فهم بدأوا يصلون، فقلب هو الآن فرضه نفلا حتى يدركهم ويصلي معهم جماعة. هذا غرض صحيح ولا لا؟ المصنف يقول غرض صحيح. طيب ما هو الغرض غير الصحيح؟ قالوا كمن يقصد التلاعب، مثلا كان يصلي ثم بدا له أن يخرج من المسجد ليدرك زميلا له أو نحوه، فهذا غرض غير صحيح. واضح؟ خاصة إذا كان الإدراك ليس ضروريا. طبعا نحن لا نتكلم الآن ليس في مواضع الضرورات والحاجات، لا. أما من كان يريد أن يدرك لإنقاذ غريق ولا حريق ولا غيره، هذه مسائل أخرى. ولذلك قال: ونص أحمد. يعني الآن يقول نحن سنقيس هذه المسألة على مسألة ورد فيها نص عن الإمام أحمد. ونص أحمد في من صلى ركعة من فريضة منفردا ثم حضر الإمام وأقيمت الصلاة يقطع صلاته ويدخل معه. لو أن أحدنا الآن دخل ويريد أن يصلي الراتبة أو يصلي تحية المسجد ثم سمع المؤذن، فيقول نص الإمام أحمد في هذه المسألة أنه يقطعها، وهذا المعتمد في المذهب. وفيها أقوال أخرى، قالوا إن كان يعني يمكنه أن يتمها خفيفة ويدرك الصلاة تمها خفيفة وغير ذلك من الأقوال. يقول: يتخرج من فريضة منفردا. أيوة أحسنت. المثال هنا لو كان يصلي لوحده منفردا فرضا، يتخرج منه يعني يخرج عليه على هذه المسألة قطع النافلة بحضور الجماعة. وهذه مما يصطلح عليه في أصول الفقه بتخريج الفروع على الفروع، يعني خرجوا فرع على فرع آخر، لأن التخريج إما تخريج فرع على أصل، أو تخريج فرع من أصل، أو تخريج أصل على أصل، أو تخريج فرع على فرع. وهذا مثال على تخريج الفرع على الفرع. نعم، المثال اللي ذكر هنا في من صلى فريضة، يعني صلى لوحده ركعة فرضا، فرض الظهر، ثم أقيمت الصلاة فهو هنا يصلي معه ويقطع صلاته. طبعا لما قال هنا في المثال السابق قال في وقته المتسع، نقول لو كان الوقت هنا ضيق فلا، لأن هذا قيد مهم. تفضل. وإن انتقل بنية من غير تحريمة من فرض إلى فرض آخر بطل، لأنه قطع نية الأول ولم ينوي الثانية من أوله، وإنما الثانية من أوله بتكبيرة إحرام صحة. نعم، هذا الانقلاب الثاني، انقلاب النية الأولى قلبها من فرض إلى نفل، وذكرنا لها صورتين: الصورة اللي ذكرها المصنف والصورة اللي خرج عليها. الصورة اللي ذكرها المصنف يعني من صلى نافلة وفي الوقت من صلى فريضة
وكان منفردا وفي الوقت متسع فيقلبها فيصلي مع الجماعة. قال يتخرج هذا على من صلى لوحده فرضا منفردا وأقيمت الصلاة فيصلي معه، يعني هذا كله قلب للنية من فرض إلى إيش؟ نفل في وقت متسع. الآن يقلب النية من فرض إلى فرض. يقول وإن انتقل بنية من غير تحريمة من فرض إلى فرض آخر بطلا. يعني كان يصلي الظهر ثم تذكر وهو يصلي الظهر أنه فاته ظهر أمس، فمباشرة نوى أن يقلب نيته من ظهر اليوم إلى ظهر أمس، فيقول هنا تبطل الاثنتين، فريضة اليوم وفريضة الأمس. قالوا أما فريضة اليوم فلأنه قطع النية فيها، وأما فريضة الأمس فلأنه لم ينويها من أولها. وهذا قيد مهم، هم يعتبرون النية لابد أن تكون من أول الصلاة إلا في مواضع، ولذلك سيأتي بعد قليل أن الإمام لابد أن ينوي الإمامة، والمؤتم لابد أن ينوي الائتمام، يعني لابد أن ينوي الإمام أنه إمام من أول الصلاة، وينوي المأموم أنه مأموم من أول الصلاة، سيذكرونها بعد قليل. وقال وإن نوى الثاني من أوله بتكبيرة إحرام صح. وقال قبل قليل وإن انتقل بنية من غير تحريمه. يقول لو كان في الصورة اللي ذكرناها لما كان في صلاة الظهر وفي أثنائها تذكر الفائتة ظهر أمس فكبر للإحرام مع نيته أنها عن ظهر أمس، فتصح عن ظهر أمس وتبطل ظهر اليوم. واضح؟ وإن نوى الثاني يعني من أوله بتكبيرة إحرام صح. تفضل. وينقلب نفلا ما بان عدمه كفائتة فلم تكن وفرض لم يدخل وقته. يقول الآن هناك مسائل تنقلب فيها النية من دون أن يقلب الشخص نيته، يعني النية تنقلب فيها مباشرة دون أثر لنية الشخص فيها. وينقلب نفلا ما بان عدمه. قال كفائتة فلم تكن. شخص صلى الظهر على أنه فائتة، أنها فاتته عن أمس، ثم تذكر أنه قد صلى الفائتة هذه، كفائتة فلم تكن، يعني كان في فائتة تذكرها ثم تبين له أنها لم تكن فائتة، فهذه التي صلاها اليوم ستنقلب إيش؟ نافلة. لا، ما تنقلب فرض، تنقلب نافلة. كفائتة فلم تكن وفرض لم يدخل وقته. صلى على أن وقت الظهر قد دخل، ثم تبين بعد أن انتهى الصلاة أن الوقت لم يدخل، فمباشرة تنقلب هذه تكون إيش؟ نافلة. واضح؟ فالمصنف هنا تكلم عن 3 صور: انقلاب الفرض إلى نفل بقيد وهو أن يكون في وقته المتسع، والثانية انقلاب الفرض إلى فرض، فهذا لا يصح إلا إذا كبر للإحرام فينقلب فتصح الثانية إذا كبر للإحرام لها، والثالث انقلاب الفرض إلى نافلة من غير نية من الشخص، يعني من غير أن ينوي هو انقلابه. واضح؟ قال كفائتة ثم تذكر أنه ليس عليه فائتة، وكمن صلى الظهر وهو يظن أن وقتها قد دخل ثم تبين أن وقتها لم يدخل فهي مباشرة تنقلب فتكون نافلة. نعم، تفضل. ويجب للجماعة نية الإمامة للإمام ونية المأموم الائتمام، لأن الجماعة يتعلق بها أحكام وإنما يتميزان بالنية، فكانت شرطا: رجلا كان المأموم أو امرأة، وإن اعتقد كل منهما أنه إمام الآخر أو مأمومه فسدت صلاتهما، كما لو نوى إمامة من لا يصلح أن يؤمه أو شك في كونه إماما أو مأموما. ولا يشترط تعيين الإمام ولا المأموم، ولا يضر جهل المأموم ما قرأ به إمامه. وإن نوى زيد الائتمام بعمر ولم ينوي عمرو الإمامة صحت صلاة عمرو وحده، وتصح نية الإمامة ظانا حضور مأموم لا شاكا. نعم. هذا من مسائل
النية التي يشترط فيها ما ذكره المصنف: يجب للجماعة نية الإمامة للإمام ونية المأموم الائتمام، يعني الإمام ينوي الإمامة والمأموم ينوي الائتمام. واشتراط نية الإمامة من مفردات المذهب، اشتراط أن ينوي الإمام أنه إمام، هذا من مفردات المذهب. ما الذي يترتب على هذا الكلام الذي ذكروه؟ يترتب عليه لو أن شخصا صلى منفردا وهو لم ينوي أن يكون إماما، ثم جاء بعده ناس وصلوا معه، فما حكم صلاته وما حكم صلاتهم؟ أيوة، لا تصح صلاتهم عن المذهب، هم صلاتهم غير صحيحة، وصلاته هو إذا بقيت على نيته الانفراد تصح. واضح؟ ويجب للجماعة نية الإمامة للإمام ونية المأموم لائتمام. قال لأن الجماعة يتعلق بها أحكام، قالوا من الأحكام التي تتعلق بالجماعة وجوب المتابعة، ومنها أن الإمام يتحمل أشياء عن المأموم، منها مثلا قراءة الفاتحة، ومنها التشهد الأول، ومنها صور يتحملها الإمام عن المأموم، وإنما يتميزان بالنية فكانت شرطا. قال: رجلا كان المأموم أو امرأة. طبعا في قول آخر في المذهب أنه لا يشترط أو أنه لا تشترط نية الإمام، أما نية الائتمام فهذه شرط، هذا ليس مفردات المذهب نية الائتمام، إنما الكلام الذي هو مفردات المذهب نية الإمامة. والقول الثاني أنها لا تشترط. ولذلك في الإنصاف لما تكلم عن مسألة نية الائتمام قال: هذه لا نزاع فيها، اللي هي نية الائتمام. وإن اعتقد كل منهما أنه إمام الآخر أو مأمومه فسدت صلاتهما. يقول مثل لو كان اثنان يتنازعان، كل منهما يقول صل أنت والثاني يقول صل أنت، ثم حصل منهما اعتقاد، يعني صلى أحدهما على أنه إمام للآخر والثاني مثله، ففي مثل هذه الصورة صلاتهما باطلة كلا الاثنين. وإن اعتقد كل منهما أنه إمام الآخر أو مأمومه فسدت صلاتهما. طبعا هذه الصورة قد تقع وقد لا تقع، لكنهم يذكرونها. قال: كما لو نوى إمامة من لا يصلح أن يؤمه، مثل امرأة نوت أن تؤم رجالا في فرض. طبعا إمامة المرأة فيها مواضع تصح فيها، مثل إمامتها بأمثالها من النساء، ومثل إمامتها في النافلة، فبعض الفقهاء صححوا إمامة المرأة في النافلة. وذكروا أيضا موضعا ثالثا استثناء للضرورة، قالوا: لو كان ليس هناك رجل أو ليس في المجموعة أحد يمكن من الرجال أن يؤم لأنه لا يحسن الفاتحة، وكانت هذه المرأة تحسن الفاتحة، فيصلح أن تؤم في هذه الصورة. فهذه صورة استثنائية، لكن الأصل أن إمامة المرأة بالرجال لا تصح في الفرائض. فلو أن امرأة نوت أن تؤم رجلا في فرض فصلاتهما باطلة، الإمام والمأموم. لماذا؟ أما المرأة فلأنها لا يصح إمامتها بالرجال، وأما المأموم فلأنه ائتم بمن لا تصح إمامته، أو شك في كونه إماما أو مأموما. هذا في الصورة اللي ذكرناها، لو حصل منهم تدافع وكل منهم يشك هل هو إمام أو ليس بإمام، ففي مثل هذه الصورة أيضا لا يصح، لأن النية لا بد لها من الجزم، وذكرنا قبل قليل إذا حصل تردد وحصل كذا فإن النية غير معتبرة. ولا يضر جهل المأموم ما قرأ به إمامه. لا قال قبلها: ولا يشترط تعيين الإمام ولا المأموم، يعني لا يشترط أن يقول الإنسان سأصلي خلف باسل ولا خلف أنس، واضح؟ أو كان باسل هو الإمام فيقول سأصلي بعبد الرحمن، هذا المقصود. لا يشترط تعيين الإمام ولا المأموم. ولا يضر جهل المأموم ما قرأ به إمامه، فلو جهل، تعرفون الآن ممكن لو خرجنا بعد صلاة العشاء وش قرأ الإمام كثير يمكن، فلو اشترطت هذه لوقع الحرج. وهذا مثل خطبة الجمعة كذلك،
قال وإن نوى زيد الائتمام بعمرو ولم ينوي عمرو الإمامة صحت صلاة عمرو وحده. وهذا التفريع اللي ذكرناه قبل قليل. نوى زيد الائتمام بعمرو، جاء باسل وهو ينوي الائتمام بأنس، وأنس ما نوى أن يكون إماما، فتصح صلاة أنس لأنه على نيته السابقة منفرد. وأما نية باسل فهذه لا تصح لأنها لم تكن من بداية الصلاة. وتصح نية الإمامة ظانا حضور المأموم أو حضور مأموم. قالوا مثل لو أن اثنين دخل المسجد وواحد منهم يحتاج أن يذهب يتوضأ والثاني بدأ الصلاة على أنه سيكون بنيته أنه إمام، على أن الثاني سيدرك معه الصلاة، على أن في نيته حضور مأموم. قالوا فهنا تصح. واضح؟ لا، إذا ما حضر بطلت. نعم. ولذلك ذكر في الكشاف قيد لهذا الكلام اللي ذكره الشيخ كشاف القناع، قال على أن يحضر صاحبه أو غيره قبل رفعه من الركوع، قبل أن يرفع من الأول، من الركوع الأول. نعم. قالوا لأنه إذا رفع من الركوع فقد تمت له ركعة كاملة ولم يحضر معه أحد، فلا تصح منه نية الإمامة. طيب، نفي الصحة هنا لما يتكلم هذا لا تصح وهذه تصح، هل هو نفي لصحة الصلاة ولا نفي لصحة الإمامة؟ وجهان. نعم، وجهان في المذهب. فبعضهم يقول هو نفي لصحة الصلاة بمعنى أن الصلاة لا تصح كلا من أساسها، وبعضهم يقول هذا نفي لصحة الإمامة، ومعنى أنها ذلك أنها تصح الصلاة منفردة، تصح الصلاة منفردة. أيوه، هذا قيد ذكرت قبل قليل. هم يشترطون أن نية الإمامة لابد أن تكون من أول الصلاة، ولذلك يدل عليها المسألة الأخيرة هذه: من صلى ظانا حضور مأموم، يعني أنه من بداية صلاته نوى أن يكون إماما. ولذلك قال بعد قليل لا شاكا هذه العبارة تعود للمسألة السابقة: من نوى أن يكون إماما ظانا حضور صاحبه، ظانا لا شاكا. ظانا يعني حتى يعمل بغلبة الظن، لأن غلبة الظن معتبرة في الأحكام. لا شاكا لأن الشك متردد فيه وهو مبطن فلا يعمل به. نعم، تفضل. وإن نوى المنفرد الائتمام في أثناء الصلاة لم يصح، لأنه لم ينوي الائتمام في ابتداء الصلاة، سواء صلى وحده ركعة أو لا، فرضا كانت الصلاة أو نفلا. كما لا تصح نية إمامته في أثناء الصلاة إن كانت فرضا، لأنه لم ينوي الإمامة في ابتداء الصلاة. ومقتضاه أنه يصح بالنفل، وقدمه في المقنع والمحرر وغيرهما، لأنه صلى الله عليه وسلم قام يتهجد وحده، فجاء ابن عباس رضي الله عنهما فأحرم معه فصلى به النبي صلى الله عليه وسلم، متفق عليه. واختار الأكثر لا يصح في فرض ولا نفل، لأنه لم ينوي الإمامة في الابتداء، وقدمه في التنقيح وقطع به في المنتهى. نعم. أيوة، تفضل. هذه مسألة جديدة. الآن سيذكر أيضا المصنف مسائل في تغيير النية وقلب النية. منها أن ينتقل الإنسان من كونه إمام إلى كونه مأموم، أو من كونه مأموم إلى كونه إمام، أو من كونه مأموم إلى منفرد، أو المنفرد إلى إمام، أو الإمام إلى منفرد. ذكر هنا الصورة الأولى: وإن نوى المنفرد الائتمام في أثناء الصلاة. ولاحظ هنا أنه قال في أثناء الصلاة، وهذا تأكيد على ما ذكرناه قبل قليل أنه لابد من النية أن تكون في بداية الصلاة. قال ولذلك التعليل هذا يؤكد لأنه لم ينوي الائتمام في ابتداء الصلاة. قال سواء صلى وحده ركعة أو لا، فرضا كانت الصلاة أو نفلا. يعني هنا انتقال من انفراد إلى إيش؟ إلى ائتمام. انتقل من كونه منفرد إلى كونه مأموم، فيقول إذا كان هذا في أثناء الصلاة فإنه لا يصح. قالوا مثل شخص منفرد يصلي وحده الفجر
فوجد جماعة فقال سأقلب نيتي وأصلي معه فهنا وكان ذلك في أثناء الصلاة، فإن ما معنى في أثناء الصلاة؟ أيوه، بأن كان قد كبر وقرأ الفاتحة ثم قلب نيته. قال كما لا تصح نية إمامته في أثناء الصلاة إن كانت فرضا. هذه الصورة الثانية، ينتقل من انفراد إلى إمامة، ينتقل من كونه منفرد إلى كونه إماما. قال لا يصح لأنه لم ينوي الإمامة في ابتداء الصلاة. قالوا مثل شخص منفرد يصلي الفجر وجاء رجل وصلى معه في أثناء الصلاة. قال ومقتضاه، يعني مقتضى الكلام لما يتكلم هنا في الفرض أنه يصح في النفل، ويتكلم الآن في الفرض. مثال على النفل، أيوة مثل التراويح، جاء شخص يصلي التراويح منفردا فجاء معه شخص آخر، فهو سيقلب نية من كونه منفرد إلى كونه إمام، أو ينقلب نيته من كونه منفرد إلى كونه مأموم لو جاء شخص وصلى به تراويح. قال ومقتضاه أنه يصح في النفل. ثم قال وقدمه في المقنع والمحرر وغيرهما لأنه صلى الله عليه وسلم قام يتهجد. البهوتي رحمه الله ذكر هنا مسألة خلافية في المذهب، فذكر القولين في المذهب وذكر ما هو المعتمد في المذهب، مع أنه لم ينص عليها الحجاوي، ولكنها إيش؟ أخذها بإيش؟ بالمفهوم، أخذها بالمفهوم. الحجاوي إيش قال؟ قال وإن والمنفرد الائتمام في لم يصح كنية إمام أو كنية إمامته فرضا. طبعا الصحيح كنية، لكن نحن نتكلم الآن على عبارة الحجاوي في الزاد وإن والمنفرد الائتمام لم يصح كنية إمامته فرضا. عبارة فرضا جاب منها مسألة اللي هو البهوتي، لو كان نفل فما حكمه؟ قال ومقتضاه أنه يصح في النفل، قدمه في المقنع والمحرر وغيرهما. قال لأنه صلى الله عليه وسلم قام يتهجد وحده فجاء ابن عباس فأحرم معه فصلى به النبي صلى الله عليه وسلم. قال واختار الأكثر، هذا القول الثاني، لا يصح في فرض ولا نفل لأنه لم ينوي الإمام في الابتداء، وقدمه في التنقيح وقطع به في المنتهى. ما هو المذهب؟ الثاني هو المذهب، يعني أن قلب النية من قلب الشخص نيته من انفراد إلى ائتمام أو من انفراد إلى إمامة لا يصح في أثناء الصلاة، لا يصح في فرض ولا نفل. طيب كيف يجيبون عن الدليل هذا؟ الدليل هذا أنه كان صغيرا صبي. لا. أيوة ها؟ أحسنت، نعم، هذا جوابهم عليه. يقولون النبي صلى الله عليه وسلم كان يظن حضور المأموم، ونحن قد ذكرنا قبل قليل مسألة ما لو كان يظن حضور المأموم فلا إشكال. أيوة، فهذا تخريجه. تفضلي. وإن انفرد أي نوى الانفراد مؤتم بلا عذر كمرض وغلبة نعاس وتطويل إمام بطلت صلاته بترك متابعة إمامه، ولعذر صحت. فإن فارقه في ثانية جمعة لعذر أتمها جمعة وتبطل. نعم، هذا الصورة الثالثة من حالات قلب النية، وهنا انتقل من نية إيش؟ الائتمام إلى الانفراد. شخص كان مأموم فأراد أن ينفرد، يقول إذا انفرد المأموم متى يصح ومتى لا يصح؟ إن كان بعذر صح، وإن كان بغير عذر لم يصح. هنا نفس الإشكال اللي قبل قليل، بلا عذر كمرض وغلبة نعاس وتطويل إمام. أمثلة على ماذا؟ على العذر. هذه أمثلة على العذر وليست لأقرب عبارة بلا عذر، يعني ليست أمثلة للانفراد بلا عذر. طبعا إذا انفرد بلا عذر فصلاته باطلة، وإن انفرد بعذر فصلاته صحيحة. ما هو ضابط العذر؟ ابن مفلح رحمه الله في الفروع ذكره، قال ما يبيح ترك الجماعة.
ما يبيح ترك الجماعة. سيأتينا باب ما يبيح ترك الجمعة والجماعة، ويذكرون صور. فابن مفلح في الفروع قال العذر هنا نحمله على ذاك، فنقول العذر ما أباح ترك الجماعة جاز لأجله الانفراد. والمصنف ذكر أمثلة: المرض، وغلبة النعاس، وتطويل الإمام. وأما تطويل الإمام فشاهده حديث معاذ المشهور رضي الله عنه. وهذا في هذه المسألة. قال: فإن فارقه في ثانية جمعة لعذر أتمها جمعة. فإن فارقه في ثانية جمعة لعذر أتمها جمعة، يعني إن فارق المأموم إمامه في الركعة الثانية من يوم الجمعة وكانت مفارقته لعذر، فكيف يتمها على أنها جمعة؟ لأنه أدرك ركعة منها. نعم، تفضل. وتبطل صلاة مأموم ببطلان صلاة إمامه لعذر أو غيره، فلا استخلاف، أي فليس الإمام أن يستخلف من يتم به إن سبقه الحدث. ولا تبطل صلاة إمام ببطلان صلاة مأموم ويتمها منفردا. طيب، ذكر المصنف هنا صورتين من صور الانتقال: الانتقال من نية الائتمام إلى الإمامة، والانتقال من نية الإمامة إلى الانفراد، يعني من كونه مؤتما إلى كونه إماما، ومن كونه إماما إلى كونه منفردا. فأما الأولى اللي هي من نية الائتمام إلى الإمامة، قال: وتبطل صلاة مأموم ببطلان صلاة إمامه. نحن ذكرنا أن المذهب لابد أن يقولون لابد من نية الإمامة للإمام والائتمام للمأموم من بداية الصلاة. فلو افترض ويجعلون صلاة المأموم مربوطة بصلاة الإمام، ويقولون عندنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به، هذا يجعلون حاكم على سائر الأحاديث، يعني يجعلون هذا الحديث حكم على غيره من الأحاديث أو أصل في هذا الباب. قال: وتبطل صلاة مأموم ببطلان صلاة إمامه لعذر. قالوا: كما لو أحدث، الإمام أحدث وبطلت صلاته، ما حكم صلاة المأموم خلفه؟ تبطل صلاته لعذر أو غيره. قال: فلا استخلاف. بعضهم يفهم من هذه العبارة، وهي عبارة الزاد، أن المذهب ينفي الاستخلاف، أنه ينفي الاستخلاف مطلقا. لا، المذهب يجيز الاستخلاف في صور، لكن يقول في هذه الصورة لا استخلاف. لماذا؟ قال: لأن صلاة الإمام بطلت، وبالتالي كيف نستخلف؟ وما دام بطلت ستستخلف من المأمومين، وقد بطلت صلاتهم ببطلان صلاة إمامهم. فليس للإمام أن يستخلف من يتم بهم إن سبقه الحدث. يعني هل يفهم من هذا أن الاستخلاف يصح في صور أخرى؟ نقول نعم. قال: ولا تبطل صلاة إمام ببطلان صلاة مأموم ويتمها منفردا. هذه اللي هي انقلاب نية الإمام من الإمامة إلى الانفراد. لو كان الحدث صار للمأموم، شخص يصلي بشخص واحد والمأموم صار من حدث، المأموم بطلت صلاته، الإمام ما حكم صلاته؟ تنقلب إلى انفراد، صح؟ تنقلب إلى انفراد. طبعا في الإقناع، الحجاوي في الإقناع اشترط أن ينوي الانفراد، يقول لابد حتى نصحح صلاته أن ينوي الانفراد، فإذا لم ينوي الانفراد فلا تنقلب صلاته. ولكن هنا لم يشترطوا. وإن أحرم إمام الحي أي راتب بمن أي مأمومين أحرم له نائبه لغيبته وبنى على صلاة نائبه، وعاد الإمام النائب مؤتما صح لأن أبا بكر رضي الله عنه صلى، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم والناس في الصلاة فتخلص حتى وقف في الصف وتقدم فصلى بهم، متفق عليه. وإن سبق اثنان فأكثر ببعض الصلاة فأتم أحدهما بصاحبه في قضاء ما فاتهما، أو ائتم مقيم بمثله إذا سلم إمام مسافر صح. نعم. سنذكر صورة أخرى لها علاقة بالصورة اللي ذكرناها قبل قليل. هم ذكروا أنها تبطل صلاة المأموم ببطلان صلاة الإمام فلا استخلاف، صحيح؟ ذكر صورة هنا متعلقة بهذا، قال: وإن سبق اثنان. ننتقل من الصورة اللي 4 أسطر وننزل عليه بعدها: وإن سبق اثنان فأكثر ببعض الصلاة فأتم أحدهما بصاحبه في قضاء ما فاتهما،
أو ائتم مقيم بمثله إذا سلم إمام مسافر صح. هذه لها ارتباط بالصورة السابقة اللي هي انتقال من ائتمام إلى إمامة، لكن ليس مع بطلان صلاة الإمام. واضح؟ أنا عارف أن النية دوشت روسنا شوي اليوم، لكن المسألة هذه هو ذكر المصنف رحمه الله الانتقال بالنية من نية الائتمام إلى الإمامة، من نية الائتمام من كون الشخص مأموم إلى كونه إمام. يقول لها صورتان، لكن ما حصل فيها ترتيب، ذكر الصورة فوق وذكر الصورة تحت. الصورة التي لا تصح لو كانت صلاة الإمام بطلت، فنقول ما دام بطلت صلاة الإمام فصلاة المأمومين مرتبطة بها فتبطل صلاتهم ولا يصح الاستخلاف هنا. طيب الصورة الثانية اللي تصح اللي ذكرها هنا لو كانت صلاة الإمام لم تبطل، مثل لو كان اثنين مسبوقين، فجاء يعني الشيخ باسل صلى العشاء مع الإمام فأدرك ركعتين ثم قام يؤدي ركعتين، ودخل الشيخ عبد الرحمن معه في الركعتين الأخيرتين، بيصير الآن باسل إمام ويصير عبد الرحمن مأموم. يصحح المذهب الصورة هذه ولا ما يصححها؟ يصحح. واضح؟ أيوة، هذا معنى قوله وإن سبق اثنان فأكثر ببعض الصلاة فأتم أحدهما بصاحبه في قضاء ما فاتهما أو ائتم مقيم بمثله إذا سلم إمام مسافر. عندنا إمام سيصلي ركعتين ثم يسلم، وجاء اللي بعده يكمل، فجاء شخص ودخل معه فصار المقيم هذا إمام اللي كان مأموم. واضح؟ إذن هذه الصورة يصحح. طيب الصورة السادسة نرجع لها اللي هي الانتقال من نية الإمامة إلى الائتمام. في صورة فأتم أحدهما بصاحبه وإن سبق اثنان، ما يفهم منها يا شيخ أنهم اثنين في نفس الصف وكلهم سبقوا، يعني اثنين أدرك الإمام أول ثم قام اثنين وراح واحد مع صاحبه صار الثاني إمام، ما نفهم واحد آخر. نعم، هذه الصورة ظاهرة، وأيضا الصورة اللي ذكرت صحيحة برضو يصححونها. نعم. ونعود إلى الصورة هذه. قال وإن أحرم إمام الحي أي الراتب بمن أي بمأمومين أحرم لهم نائبه لغيبته وبنى على صلاة نائبه وعاد الإمام النائب مؤتما صح. الشيخ الآن أنس هو إمام المسجد الرسمي والشيخ باسل نائب له، فأنس تأخر وصلى بهم باسل، في أثناء الصلاة جاء أنس فيتقدم أنس فيكون إمام ويرجع باسل فيكون مأموم. لماذا ذكر الصورة هذه بالنص؟ لأنها وردت في الحديث. تعرفون صلاة النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر في مرض الموت، صح؟ في مرض موته صلى الله عليه وسلم أو قبل هذا. أيوة، لما تقدم أبو بكر كان يصلي بالناس، فلما سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجع أبو بكر وصار النبي صلى الله عليه وسلم هو الإمام وصار أبو بكر مأموم. هذا معنى قوله وإن أحرم إمام الحي. هذا طبعا هم يذكرونها بقيود، أن يكون إمام الحي الراتب، ولذلك قال الراتب يعني المعين. بمن أي بمأمومين أحرم لهم نائبه، يعني يكون مأمومين أنفسهم لغيبته، وبنى على صلاة نائبه يعني أكمل صلاته بناء على صلاة نائبه، وعاد الإمام النائب مؤتما صح، لأن أبا بكر رضي الله عنه صلى فجاء النبي صلى الله عليه وسلم والناس في الصلاة فتخلص حتى وقف في الصف وتقدم فصلى بهم. متفق عليه. طيب يا شيخ، الإمام يكون مثلا عنده صلاة كاملة، النائب كان مثلا قضى بعد الصلاة، فكيف يصلي الإمام مثلا الظهر 4 ركعات وكان النائب باقي له ركعتين من الصلاة، كيف يتم المأمومين؟ هم يجعلون الصورة هذه فيما لو كان لم يفت شيء من بداية الصلاة. أي نعم، هذا قيد. يعني قيد البناء يا شيخ أنه يكون من بداية الصلاة. نعم، حتى لا يحصل إخلال. هذا مهم عندهم، أنه لا يكون هناك إخلال لا في النية ولا في الهيئة، لا في نية الصلاة ولا في هيئتها نعم.
يمدينا ناخذ شيء في باب صفة الصلاة ولا دقيقتين؟ طيب تفضل اقرأ الشيخ. قال رحمه الله تعالى: باب صفة الصلاة. يسن الخروج إليها بسكينة ووقار ويقارب خطاه، وإذا دخل المسجد قدم رجله اليمنى واليسرى إذا خرج ويقول ما ورد، فيقول عند دخوله: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. ويقول عند خروجه أيضا كذلك، إلا أنه يبدل الرحمة بالفضل. نعم. ولا يشرك. قال المصنف رحمه الله: باب صفة الصلاة. قال: يسن الخروج إليها بسكينة ووقار. بدأ بهذه الجملة. طبعا السكينة والوقار بالنسبة للمعنى اللغوي بعضهم يجعلها مترادفة فيقول السكينة والوقار بمعنى واحد، وبعضهم يقول لا، السكينة في ماذا؟ في الحركات، والوقار في الهيئات. يعني السكينة تكون في الحركة بمعنى لا يعبث بيده، لا يشبك أصابعه ونحو ذلك، والوقار في الهيئة كغض البصر وخفض الصوت ونحوه. ويستدلون على ذلك بالحديث المشهور حديث أبي هريرة رضي الله عنه متفق عليه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها وأنتم تسعون، ولكن ائتوها وأنتم تمشون، وعليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. قال: ويقارب خطاه. ويستدلون على ذلك بحديث أبي هريرة: من تطهر في بيته ثم مشى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطوتاه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. قالوا: وتكون خطاه متوسطة لتكثر حسناته. والبهوتي رحمه الله في حاشيته على المنتهى عمم هذا في كل عبادة يخرج إليها الإنسان، وليست في الصلاة لوحدها، بل قال في كل عبادة يخرج إليها الإنسان، مثل لو خرج الإنسان لصلة رحم، ولا خرج الإنسان لإخراج الزكاة، زكاة الفطر أو نحوه، فعممها في سائر العبادات. الخطأ. نعم. نعم. في حاشيته. نعم. لأن له هو شرح اسمه الكشاف ولا حاشية. نقف. طيب تفضل. ما نبغى نفصل الكلام عن بعض، نكمل بعد صلاة العشاء إن شاء الله.